صباح النور المتتبعين ديالنا، لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي بخير؟ كيف بقيتوا مع الصحيحة ومع الصهودات ومع الشموشات والحرارة؟ راني تسخنات الحرارة والله الا. ايوا المهم وهذاك ودي. جو غير جو ودي اشرف غير شي تبحيره وشي piscine يا سيدي، وتفيق الصباح بكري وتصاوب الفطور وتفطر فطور شمالي يا اختي في الشمال. تحية للناس. تحية لناس الشمال. انا صراحة احسن تبحيره عندي هي ديال الشمال، كتعجبني بزاف بزاف بزاف. كنت تبحرت في السعيديه حتى هي مزيانه. شنو اخر فاش تبحرت اشرف غير السعيديه؟ متابعين غزلان بقى فيها البحر ديال العام الفايت، يعني العام هذا بغات تمشي. راه هاد العام راه اول عام لصفوان، خص ضروري تبحر ودي اشرف، الا ما بحرتيلاش غادي تخرج في الجريدة. الله يجيب شي وقيته. الله يجيب شي وقيته يا ربي ويجيب شي رزق يا ربي يا مولانا ان شاء الله. المهم ضروري ان شاء الله ما غادي نتبحروا المتتبعين ديالنا العزاز. ايوا المهم هذا النهار اشرف حيت بدلوا ال programme ولا كيخدم يما في الصباح يما في العشيه. ايوا هذا النهار واخا مشى عليه الحال، دابا ما بقات له غير نص ساعه، عندنا نص ساعة غادي نمشيو ان شاء الله للسوق، راه حنا شادين الطريق. ندير لكم داك السوق ديال لاله العروسه، عندكم قسمين د المكانة تقداو فيها. عندكم قسمين ديال المكانة تقداو فيها والله. تحدي انا وغير. والله الا تحدي. ايوا المهم ماشي مشكل، دغيا غنزربو غير نشريو غير داكشي اللي ما خصناش بزاف، غنشريو شي حاجة خفيفة وصافي. وقلنا غير نشاركو معكم الاجواء. ايوا صفوان حتى هو راه غادي معنا، راه ديت له الكاسكيطه ديالو ها نتوما، وديت له قريعه الماء حيت الحرارة دابا بنادم خصو يبقى يشرب الماء. والله الا عامر السوق. عامر السوق. عامر السوق. المهم قبل ما تكملوا معنا الفيديو عطيونا اللايكات، les commentaires، والناس اللي مازال ما تابونا في la chaîne ديالي تابونا وتفعيل الجرس باش ديما ان شاء الله يوصلكم جديد. انا نقدم لكم الكاميرا باش نوريكم الاجواء كيفاش دايرة هنايا وكل شيء. وهاد النهار صراحة شي رعده هادي اللي مزموته حيت واحد الزمت ما نقول لكمش. هانتوما المتتبعين شوفوا لي هاد الجمالية وهاد الديكور، هانتوما شوفوا السما كي دايرة عامر السوق، هانتوما عامر صراحة ديال خاصك شي ياماتك في ال collège. والله الا فين قريت المتتبعين؟ ها فين قريت هنا؟ ايوا هنا قريت انا في ال lycée هذا. إيه قريت انا في هذا فاش انا قريت. قريت مازال ما داروش ال lycée. واش قريت في فازرو. الجيل الذهبي. الجيل الذهبي. ايوا انا قريت غير هنايا. يا الملكة. تحية لخالتي مليكة من هنا حتى لفاس. هانتوما شوفوا راه حيدوا هادو صافي، حصدوا هادو، مازال ما دخلت البادوز هانتوما. وانتم دابا عارفين انا السوق بشحال هادي. حتى انا ما عرفتش راه العجاج كاع. نرجع دابا ونطلع من تما من الفوق. مرحبا امي ساره. هانتوما شوفوا السوق. شوف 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 شوف. هاد العجاجه الا كانت عجاجه ما نهبطش انا وصفوان نجلسو في الطوموبيل حتى تشيو. دوختني واحد الثلاثة اللي درت. يلا انا سير. نديرها انا. انت حيت انا عندي ديك شوية الشعر. راه وليد زين الجبل جيبو بالغيطه والطبل. راه وليد زين الجبل. هذيك شي زينة في الشمال ياك اشرف؟ ديك الساعات ايه كانت معنا واحد الانسانة ايه الايام راكي عارفه راسك. ايوا بنادم كينسى الخير وكينسى التعامل وكينسى الطعام وكينسى فهمتو. وكان شرات لك حتى واحد ال cadeau، واش هي اللي شراتو ولا انت شريتيه لها؟ شرات تيريزا. الطوموبيل تيريزا صغيرة الطوموبيل. نعيمة تيريزا 14 كنت داير انا وحيده. ايوا بنادم ما كيتفكرش الزوين، كيتفكر غير الخايب. عندك عمية. نتوما السدادر اللي بغى يشري السدادر ها. ها البونج. ها البونج والطلامط، ها نتوما الطابيات. نمشي نشري غزلان شي بيجامه. ما تشريها ليا علاش هاد البيجامه ديال كسيوه. شي كسيوه النيت نتبردوا فيها. لا. انتم والله الا عامر السوق الناس كيشهي. فاش كان اشرف كيفطر في ال collège كيسايدني قال لك تمشي للسوق. تمشي معاه. قال كيعجبو جو السوق. يلا سير طلع نشوفوا. طلع من هنا. اشرف بغى قال لك البيت ممكن واش تكفيه واش زعما الطريق مزيانه. زوينة كلهم. انتوما طلع راه غادي تطلع. لا الكودرون. اشرف قال لك بغى البيض البلدي، كياكل البيض البلدي وحتى على صفون كنعطيه البيض البلدي خصنا نجيبوه. هانتوما شوفوا سردون، ركبتي سردون اشرف؟ لا. لا. ركبتها علاش ما ركبوش؟ ركبنا اسردون، ركبنا زغيول، ركبنا العود، تارسنا ييس، خلينا ما ركبنا. من تما ما عمرك ما عاودتي ركبتي العود. انا كنت كنركب حاشاكم الحمار مع جدي. كان جدي مسكين الله يرحمه في هذا النهار. كانت البيار بشحال هادي ما لعبت البيار. البيار. نلعبوا انا وياك البيار. كان غير اني فرفر. انا غيور. الداخلية هذه اللي داروا هنا وسط السوق. الطريبه. دا الطريبه اللي داروا وحال واش كاين. البيض راه كيجمع. اصحاب البيض. ما عندك كيفاش دير دوز اشرف. زيد هذا عمي شوية، زيد عمي شوية غير دار ما دايش. ونوصل عند مولات البيض وداك الشيء، وهانتوما معنا في الاجواء الامس. الله يحفظك. توحشت هذا دابا. اللي دخل اليوم السوق والطلبيه. جرحك. ما بقاوش. المهم اشرف وخالتي كيشريو البيض. كان عندي هاد السيدة هادي، هانتوما انا صافي حمقني. شوفوا البسالات، شوفوا البسالات، شوفوا البسالات، هانتوما كيتخلصوها. صح البيض البلدي والله الا مزيان حسن وحتى ما غاليش، دير يمكن 36 ريال. كان ديك كان في رمضان عرفتي شحال كان؟ 30 ريال، 50. هانتوما نشوف زوين والله ما عرفت شحال كتقول له. قالت لك غير 900 ولكن نعطوها 800. 900 هادي الصغيرة هادي راه ما كاملاش ربعه بزاف، هي 50 درهم الكيلو غلاتها. هانتوما المتابعين. ها البيض. عمرتها بيض للصفوه. دابا قولي شي 70 درهم ديال البيض. ايوا صافي. ولكن ديال اللي خصكم نيت شي 3 السيمانات. عرفتي انا غير كنتحارب غير مع ولدك صفوان. ها بيبيس، ها بيبيس، شريت لك بيضة، ها بيضة، ها بيضة كبيرة قدك. ديال بيبي يعني نوكلها لولدي. ها بغيتي تهرسها بات لك فيها ها. عرفتي غادي تعطيها له غادي. هاد راه عطاك هاد يلا دير لك سير شاخ. سير نمشيو راه مشى عليك الحال ياك. شنو ندخلو السوق؟ اللي بغيتو انا قراتو. هاكا كرعه لعب كرعه ديالك. زيد غير هيك شوية نمشي نجيب غير البصله. دخل زعما الطوموبيل. تسايبنا غير هنا. ونعطي لخالتي هنا. ها ولدي باش كيسكس المتابعين، نتوما ولادكم كيسكسوا باللعب، حنا ولدنا كيسكس بها حيدوس دي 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 كي دي كي دي دي كينعس بالرقيه ويفيق بها حيدوس. قرصيت عليك، آه. صافقوا. حتى المتتبعين. غير غادي نوقف هانتوما تفرجوا على الروينات صافي سهلة صحاب حيدوس، خلصنا نمشيو بحالنا، خلصنا نمشيو بحالنا، خلصنا نمشيو بحالنا. اش كيركش عليا دابا باش نبدا عاد. صافي نعطيو الحرارة اليوم البنات. غادي نعطيكم واحد النصيحة اللي عطاتها ليا الطبيبة والحبيبه ديالي ميلا، هي l'écran لصفوان. كاين ديال الدراري. كان ديال الدراري الصغيورين، ديروها لهم حيت دابا هاد الوقيته كيصعدوا والبشرة ديالهم والحرارة، وكما قالت القايله كيقولوا الناس ديال الشمال القايله. كندير له بحال دابا درت له ليديداتو، درت له رجيلاتو، درت له وديناتو، عنيقو ووجهو. حنا كبرنا كنا كنديروا فازلين ديال درهم وكنشريوها من هنايا من السوق وكنديوها ما عرفنا لا périmée ولا ماشي périmée، وكنمشيو للواد وكندهنوها وكنعوموا في الواد باش ملي ترجع للدار ما يعيقوش بك ماني الدار واش مشيتي. ولكن الفازلين راه كتكحل. وكتكحل ولكن ما كتخليش داك التقشر د الماء د الواد. واش عرفتي كي رجعت بدلت ال couleur ديال حرطاني. رجعت. ودابا وقلت لهاد هادي نبارطاجيها معاكم ان شاء الله يا ربي. واليوم اشرف، بزاف ديال الناس كيختنوا ولادهم هنايا في الجمعيات مقيدين الدراري. قال لك با نشفرو غزلان. قال لك عمي بلاتي نخرب لكم الكاميرا، صبروا صبروا. قلت لكم المتتبعين خالتي راه مشات تجيب البصله خاصة، غير البصله اللي خاصة انا من الخضرة كلها عندنا. قلت لكم هذا النهار من الجمعية الله يكثر خيرها، تحية للجمعية. تحية لجمعية الغد اللي كيختنوا لي الدراري الصغار. قال لك عمي غادي، قال هو وخالتي غادي نشفروا الدري الغزلان وغادي نديوه نختنوه. ايوا وقلت له ويلي، قلت له شوف عمي لا ديتي صافا، قلت له جريدة غتحضر ديتو ولدي وختنته وعلاش وما حضرش وبقى نبكي ياك ولدي. ديوك بابيسا نحيدو لك نقطعو لك. نحيدو لك اللومه، ختنت وليدي وحيدت ايوا اللومه عليا. فوق شي داك النهار. ديال ختنت وليدي وحيت اللومه عليا، عرفتو كنتسنى فارغ الصبر، ولكن ان شاء الله غير نزيد كبر صافان شي شويه، وديك الساعات غادي ان شاء الله غادي نختنو. واخا فاش نختنو انا راه ما نقدرش نداويه نهائيا، اما غداوي اختي الهام ولا اختي سهام ولا زينب، هما اللي غيقدروا، اما انا ما نقدرش. حيت ديك الساعة عقلت فاش ختن سراج، عرفتو ما قديتش. وحتى داك الطبيب اللي كان ختن سراج صراحة يديه زوينة في مكناس، الله يعمر ليه الدار، يديه زوينة ديال بصح. ختان وهذا دغيا براس السراج، عرفتو. حتى انا ان شاء الله يا ربي الله يجيب غير الصحة والسلامة ان شاء الله. اكيد غير كبر وزيد ولدي صفواني كبر شي شويه، اكيد غادي نختنو ان شاء الله. ان شاء الله. وبالنسبة للناس الوليدات اللي تختنوا اليوم ما شاء الله عليهم، الله يكمل عليهم بالخير، والله يشافي لهم وليداتهم يا ربي يا مولانا. حيت الختانه زوين صراحه، ملي كتختن الواحد صافي كيرتاح، كتحيدي عليك واحد الحمل ثقيل. دابا رانا عليا الحمل ثقيل اللي ختن ولدي مسكين، وما نقدرش نشوفو كيبكي وداك الشيء، ولكن ضروري ضروري بنادم يصبر. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي العزاز. المهم خالتي راها دابا ترجع وباش غادي نمشيو، اشوف راه مشى عليه الحال خلاص هذا النهار. مشى عليه الحال. 11:30. المتابعين. والغدا مازال ما وجد. ايوا ها. الغدا راه وجداتو، كاين ليها دابا راه الصاد. شربوا وليداتكم مزيان مزيان. راه شوف كي كيدير الشرب ديالو. ما بغاش. شو البسالات ديال هاد صفوان الخانس. علاش الشاشة صافا؟ لا ممنوع. عرفتي الا عرفتي علاش ممنوع؟ داك خليه الطربوشه. الا عرفتي علاش ممنوع فوق الشاشة صفوان يركب؟ علاش؟ ما عرفتيش؟ لا. قول والله. والله. قال حيت مازال ما نوض السنينات. ويلي. والله. ما خباريش هادي. ايوا هادي في خبرك ودي الزين. وهادو اللي عندهم التربيات لا دوك نوضو وليداتهم السنان، سكيت نوض السنان، هادشي تيقولوا جدودنا، انا ما عرفتش. تحية لجدودنا والله يرحمكم في هذا النهار الكبير عند الله. الله يرحمهم مساكن. الله يرحم جميع المسلمين يا سيدي يا ربي. والجا وهذا المتابعين. السي صفوان دار زاد عرقنا حتى هو. عرقك النيس عرفتي. السيدي ولا اويلي اويلي، شنو هادشي درتي؟ شنو هادشي درتي؟ شنو درتي؟ خدمتي السويكلاس؟ ولدي غادي ان شاء الله يكون شي pilote ان شاء الله ديال الطياره. خدم السويكلاس، شو كيقلب عليه وعاوتاني يخدم. لا اللي خي. حيد لك التليفون. لا، لا. يوتيوبر. ولدي عزيز عليه حتى الوتره، عرفتي ولدي كيحماق على الوتره، عرفتي راه يشوف الوتره راه ما يمكنش. بان ولدي غادي يخرج شي فنان كبير ان شاء الله، هو اما فنان اما غادي يخرج شي قاضي 10. اويه سوال. شي قاضي يا اما غادي يخرج شي pilote ولا شي يوتيوبر مشهور، شي صانع محتوى، ماشي بحالنا حنايا تخربيق الزرابيق، شي صانع محتوى النيت بحال عادل التاويل وبحال امين العوني ان شاء الله وبحال طه ايسو، بحال هادو الناس كيديروا شي حاجة ها هو خدمة عاود. صافي بركة بركه، طحتي على القلب منين؟ صافي عرفتي منين؟ بلاتي شوف الماء، شوف الماء. صافي. دير لي الماء باش تعطات خالتي كتقول شحال بصله، شحال بصله، خالتي دابا كتشطح بصله. كضحك فاش درت الكلاكسون. هبطلو على كريستو. المهم المتتبعين ديالنا هذا هو الفيديو ديالنا، نتمنى تكونوا استمتعتوا معنا وفوجتوا والله بغينا معنا. نساليكم السوق ولكن مشى الحال وحتى الجو. على صفوان. الجو. والله الا دخلت تمايا مع هاد العجاج يعمر له العوينات. يعمروا العوينات وداك الشيء والحرارة، داك الشيء باش خايبة، ما داك الشيء باش ما هبطش. المهم شاركنا معكم هذا ال vlog، وكما قلنا لكم صراحة واش تنصحوني نختن صفوان في هذه الوقيته ولا لا؟ المهم خليو لي في التعليق في les commentaires اش بان لكم، واش نزرب عليه، حيت دابا بدا الحال كيسخن. دابا الا بغيت نختن يمكن حتى الصيف عاد حتى يقرب يخرج الصيف، حتى ديك شهر 10 ولا باش كيبقى الحال يكون ما يكونش سخون بزاف، يكون الحال دافي. ايوا المهم هادشي كاين الغزالات ديالي، كنبغيكم بزاف بزاف وكنحماق عليكم، وما بقى لي غير نقول لكم مع السلام السلامة. عليكم.